يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، دخلت المسجد وكان المؤذن قد شرع في الأذان، ولما وصل للشهادتين أصابه سعال شديد لم يتمكن من إكمال الأذان، فأشار إلي فأكملت من حيث وقف، فهل فعلي صحيح؟ لا، فعلك ليس صحيحا. الأذان ما يكون من اثنين، فلو بدأت من الأول تبدأ من الأول ولا تبني على الأذان المنقطع. نعم.